اشربوا سجاير ليه يا جماعة؟ أنا عايز واحد بس كده مدخن، يعني يكون عنده أسلوب مقنع يقنعني هو ليه بيشرب سجاير. أنا بصراحة أنا شربت سجاير فترة من حياتي معينة كده، يعني مش لاقي أي ميزة للسجاير بصراحة، غير إن أنا بضيع فلوسي، بضيع صحتي. يعني الواحد بيصحى من النوم ريحة بقه وحشة وريحة نفسه وحشة يعني وصدره بيتعبه، مش لاقي أي ميزة بصراحة. ما تقوليش بقى كيف ومش كيف والكلام الفاضي التعبان ده، لأن أنا شربتها أصلا وما لقيتش فيها أي ميزة خالص، وبطلتها عادي جدا مفيش أي حاجة. الناس تقول لك ده أنا لو بطلتها أتعب، لو بطلتها أموت. ما اقدرش، اصل انا بصحى من النوم مقريف، اصل انا مش عارف ايه، يعني مفيش اي سبب. انا شربتها وبطلتها وما لقيتش فيها اي ميزه خالص، وبطلتها عادي جدا بدون اي صعوبه خالص. خدت فجاه كده خدت قرار ان انا هبطل السجاير النهارده، وفعلا بطلتها. 8 9 سنين النهارده والحمد لله مبطلها. والدي الله يرحمه شرب سجاير من هو عمره 10 سنين لحد ما بقى عنده 60 سنه، وبطلها وهو في عمر ال 60 سنه، وكان بيشرب بانتقام بطريقه رهيبه، وعادي وبطلها برضه وخد القرار وربنا وفقه، وعايش بعدها 15 سنه ما يشربش سيجاره فيه. تجيش بقى تقول لي كيف ومش كيف والكلام الفاضي التعبان ده. احنا شربناها وبطلناها عادي جدا. بصراحه انا بطلتها لان ما لقيتش فيها اي ميزه، يعني مش تعويده، مش كيف، مش ادمان، ما فيهاش اي ميزه لصحتك ولا لفلوسك ولا لاي حاجه. والواحد كان بيبقى كاره نفسه اصلا. يعني انا مره واحد راكب جنبي في عربيه لقيته بولع سيجاره، كنت بتولع في السجاير في العربيه دي؟ مش هتستنى لحد ما تنزل حتى؟ قال اصل انا لسه واكل سندوتش، ده على اساس يعني ان السجاير مثلا لو شربت السجاير السندوتش ده مش هيتهضم؟ يعني ايه علاقه السجاير بانك لسه واكل؟ وعلاقة السجاير بإنك تشرب شاي ولازم تشرب معاه سجارة؟ وناس غريبة جدا تلاقيه قاعد في الحمام بيشرب سجاير. يعني برضو أنا الحمام مش هعرف تعمل حمام من غير تشرب سيجارة مثلا في الحمام؟ يعني إيه الميزة في إنك تشرب سجاير في الحمام؟ يعني أنا نفسي حد واحد بس عاقل يقنعني بالكلام ده. يعني ده وهم كبير جدا، يعني أنا وهم، أنا شربتها واكتشفت إنها وهم فعلا، وعايز حد يقنعني يديني سبب واحد ممكن يخليه يشرب سجاير. مش لاقي بصراحة. شكرا.